السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا ومرحبا بكم متابعين الأعزاء. موضوعنا اليوم هو تفسير رؤية حلم السور في المنام. تشير معاني السور بدون تحديد في حلم الفتاة إلى أخبار مفرحة ونجاح وسعادة وتحقيق ما ترغب فيه في الحياة. تشير رؤية السور الأسود في حلم الفتاة إلى قرب الخطوبة برجل صاحب منصب ومكانة قوي الشخصية والله أعلم. ترمز معاني السور باللون الأحمر في حلم الفتاة إلى بشارة بالزواج والفرح برجل ثري يحقق لها ما تتمناه والله أعلم. ترمز رؤية مطاردة طور هائج للفتاة في الحلم إلى معاناة وشقاء ومجهود تمر به الفتاة في الحياة والله أعلم. تفسير السور في حلم الرجل للعصيمي. ترمز معاني السور الأسود في حلم الرجل إلى تولي قيادة ومنصب أو الترقي في العمل لمن يراه. تشير معاني رؤية الهروب من السور الغاضب الهائج في حلم الرجل إلى محاولة تخطي العقبات والمشاكل، وقيل هو عدم تحمل المسؤولية وضعف الشخصية والله أعلم. تشير رؤية السور فقط في حلم الرجل إلى رزق وفير والحصول على مال ومكسب والنجاح في الحياة والله أعلم. تفسير السور في حلم الزوجة للعصيمي. تشير رؤية السور فقط في حلم الزوجة إلى مناسبات مفرحة وسعادة واستقرار في البيت والعائلة لمن يراه. ترمز معاني رؤية السور الأحمر في حلم الزوجة إلى الحب والمودة بين الزوجين وزيادة المال والرزق وتحقيق ما ترغب فيه والله أعلم. تفسير السور في حلم الجميع. فسر الفقيه الشيخ العصيمي السور في حلم الجميع بعدد من التفسيرات المتنوعة، منها الرزق الوفير والمكانة والمنصب والخير والله أعلم. ترمز رؤية سماع صوت السور في المنام إلى أخبار ومناسبات مفرحة، وقيل هو سعادة وحب ومال لمن يراه والله أعلم. تشير معاني الهروب من السور الغاضب في حلم الجميع إلى عدم تحمل المسؤولية، وقيل هو ضعف الشخصية وعدم القدرة على مواجهة العقبات والأزمات والله أعلم. تشير معاني رؤية السور والقيام بمطاردته في حلم الجميع إلى تخطي العقبات والتخلص من الأزمات والهم لمن يراه والله أعلم.